بسم اللہ الرحمن الرحیم اصبحنا واصبح الملک للہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک وَلَهُ الْحَمْدُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ رَبِّي أَسْأَلُكَ خَيْرَ مَا فِي هَذَا الْيَوْمِ وَخَيْرَ مَا بَعْدَهُ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ شَرِّ مَا فِي هَذَا الْيَوْمِ وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسال وسوء الكبر ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمات الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وآله وسلم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا مالك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر صلى الله عليه وآله وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمات الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وآله وسلم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا مالك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر صلى الله عليه وآله وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير جزاك اللہ خیر.